بسم الله الرحمن الرحيم. فالمقابلة ما كانتش سهلة بالنسبة لنا حنا، لأنه من بعد les victoires اللي حنا درنا فكرنا صراحة كنا متخوفين شوية من المقابلة اللي ديما difficile باش تاخد la troisième victoire ديالك، لكن الحمد لله الدراري كانوا مركزين بواحد الشكل كبير، تعاملوا مع المقابلة كما يجب. الشوط الأول كنا درنا bon contrôle l'adversaire، لأنه عارفين أنه ممكن يرجع في الدار ديالنا في équipe de transition، كنعرفوها، قريناها مزيان. فالحمد لله اللاعبين كانوا مركزين بواحد الشكل كبير، حاولنا كنخلقوا بعض الفرص لكن ما قدرناش. لكن في الشوط الثاني تبعوا اللاعبين التعليمات اللي حنا عطيناهم، حاولنا ممكن نكونوا أسرع شوية في تنفيذ الأفكار اللي هما موافقين على la première mi-temps، كان شوية ديال الضغط، لكن ال deuxième mi-temps سجلنا والحمد لله على كل حال، لأنه اللاعبين كانوا مركزين بواحد الشكل كبير حتى من بعد ما سجلنا، واخا زدنا من واحد الفراش شوية نزل فيها شوية ال rythme واللاعبين بغاو شوية يلقاو داك le plaisir ديالهم، لكن حسوا بأنهم شوية غلطوا، كنا نقدروا نونكيسيو. لكن من بعد التغييرات اللي حنا قمنا بهم عاودنا خدينا زمام الامور وتحكمنا في المقابله حتى خرجنا ب3. بطبيعة الحال فكنعرفوا الهوية ديال الرجاء دائما ما كيميلوا لنا بطبيعة الحال هذه، لكن الأخطاء كتكون طرفية، ما كتحتمش علينا أننا نقدروا نستعرضوا ولا هذا، لكن كيبقى اللاعب المغربي دائما كيميل لهاد الأمور هذه. لكن من بعد حسوا بأنه ممكن encaisser. بالنسبة لي أنا فكنشوف بالنسبة للتغييرات كلها كانت هجومية، ما كانش، ما عمري ما رجعت انا ال bloc اللور باش نقدر ندافع ولا هذا، لكن اللاعبين كانوا كيقلبوا على une troisième victoire، وهذا هو اهم شيء اللي تحقق. يمكن مازال عندهم واحد 8 شهور ديال الكره يلعبوها ويقلبوا عليها كما بغاو، لكن الظرفية الحالية خص نزيدو في الطابل. انا متفق معك، لكن بالنسبة la gestion ديال 90 minutes avec واحد l'intensité كبيرة ceci مازال ما موجودش sur le plan physique، donc نقدروا نساليو به ولكن ما نقدروش نبداو به. بحالو بحال الشكل ديال ساخو، بحال بيكورو، لانهم باقيين موجودين في واحد الشكل كبير. انا اليوم جيت في واحد الظرفية اللي ما يمكنش نخلق des connexions جداد avec des joueurs جداد، كنحاولوا نستغلوا اللاعبين اللي كانوا عندهم déjà، عندهم طريقه ديال اللعب، عندهم واحد فاهمين مع بعضياتهم. فاليوم كنحاولوا يمكن حنا نعاونوهم حتى يخرجوا le résultat positif، هادشي اللي ما كانش قبل. فاليوم التركيبة البشرية مزيانه، لاعبين كنبداو بهم وعارفين شنو كيديروا، وانا علينا نعاونهم، لانه هذا هو. انا جيت ظرفيه ما نقدروش، ظرفيه قصيرة تقدر تعطي افكار. Non، انا اليوم عاونت الدراري باش نقدروا نخرجوا من la situation ديال الاولى وناخذوا les trois على حساب اللياقة البدنية الاجمالية ديال اللاعبين، sont pas كلهم 100% باش نقدر نبدا بواحد. Non، كن gérer la situation, c'est tout. بالنسبة يمكن الضربة اللي خدينا في طنجه يمكن عطات اللاعبين واحد الدرس كبير، لانهم واحد البطل اللي توشى في القيمة ديالو. كنظن من بعد le discours اللي كنت خديت معاهم كان speech اللي هو واضح، شكون نتوما، فكانت فعاد فاقوا وعرفوا شكون. كاين اللي كان كيقول لك، كنقول ليه شكون نتوما، كيقول لك راه الاخرين ديال الابطال، mais c'est pas question تاع الاخر، حتى من شهر 9 نتوما هما الابطال. Donc كان خصهم يفيقوا ويعرفوا شكون هما. انا كنظن هذا هو ال secret اللي كاين اليوم في 3 points، كانت la réaction ديالهم مزيانه. زائد ما نساوش انه في les 3 ماتش كانت عندنا مجموعة كبيرة ديال اللاعبين اللي هما نقدروا نجربوا بهم، هذا الشيء هو اللي تفتقد شوية في الاول، لكن الحمد لله 3 points، رجعنا في الطابلو، وهذا هو اهم شيء، لانه هذه بلاصة الرجاء. البلاصة ديالها هي، ما يمكنش شي واحد يقول لك شي حاجة اخرى من غير هاد 11 d'octobre.